ما لقيتش طاكسي توصلنا للدار. الله يبارك الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. شوف هذه كروسة الامام دي، هذه لازم ندير معاها سيلفي. اصبروا نضربوا فوتو. على بالي ان شاء الله يجي وقت ربي يعطي لي رزق الحلال ونجمل الدراهم ونشري واحدة كيما هذه. اصبروا نطقوا اغنية، اصبر. صوت صفير البلبل. على بالي l'équipe قاعد تحسبوني سرقتها، بصح انا ما سرقتهاش. انا غدوه نرجعها لهم مع 6 الفجر ان شاء الله بربي. احسب صافي. شوف شوف جاري طالع فوق السطح وقال لي راح ينتحر. يا الحاج راك دير هنا يو؟ شنو ثاني ندير هنا؟ راح نطيش روحي انا، كرهت كاع من هذه المعيشة هذه تاع الزلط هذا. واحد زوج ثلاثة، هاي طيش روحك. شنو تحوسني نموت في ساعة ولا؟ لا لا حاجة الحاج حاجة والله ندير لك courage برك. اسمع الحاج، راني دبرت لك 200,000 باش تاكتيفي الانترنت. خلاص طفرت فيسبوك عرفوني زوال. OK ها ما طيش.